Hello everyone and welcome to my next video. I'm Rania Anwer and today I'm going to talk about a and an. أهلا بيكم. النهاردة هنتكلم عن a و an. دول بنسميهم indefinite articles، يعني أدوات عدم التحديد، بيستخدموا لما نكون بنتكلم عن حاجة غير محددة indefinite. في definite article اللي هي the، دي هيتعمل لها فيديو لوحدها عشان الفيديو ما يبقاش طويل عليكم. هما معناهم ايه؟ معناهم ان احنا بنتكلم عن حاجة واحدة غير محددة، كأني بقول any table, any table, a pen, any pen, a cup, any cup. اي شيء مفرد indefinite غير محدد، يعني بالعربي نكرة، وممكن يكون في منه تكرارات كتير، يعني في كذا table، في كذا book، في كذا egg، orange. For example, I went to the cinema and watched the movie. أنا رحت السينما وشفت فيلم. هنا الفيلم indefinite غير محدد، بتكلم عن any movie. لما أنا أحط any مكان a or an يبقى ده معناه إن أنا بتكلم عن any one thing، أي شيء مفرد. نتكلم عن البوزيشن بتاعهم، يعني موقعهم في الجملة. a or an لهم 4 حالات بيجوا before a singular countable noun, before adjectives, before jobs, and instead of every. هنمسك واحدة واحدة بالتفصيل نتكلم عنها. أول حاجة a or an بيجوا قبل singular countable noun، قبل الأسماء المعدودة المفرد، يعني مش الجمع ولا الأفعال، لازم يجوا قبل اسم ويكون مفرد، وطالما هو مفرد يبقى الاسم ده countable. امتى استخدم a or an؟ الليترز بتنقسم إلى consonants و vowels. الكونسونانتس اللي هي الحروف الساكنة، الفاولز الحروف المتحركة اللي هي الهواء بيخرج فيها وانا بنطقها بدون حاجز، من غير ما حاجة توقفه. هم 5 letters A E I O U. هتلاقي ناس كتير بتقولك حط an قبل اي كلمة بتبدأ بفاول، وحط a قبل الكلمة اللي بتبدأ بأي حرف تاني غير ال5 حروف دول، والكلام ده مش صحيح، لان في كلمات بتبدأ بلاترز مش من ال5 الفاولز ومع ذلك بنحط قبليها an. وممكن كلمة تكون بتبدأ بحرف من الفاول لاترز زي اليو ومع ذلك بحط قبليها a، زي an university. يبقى المقياس ايه هنا؟ ايه الحاجة اللي بتحدد لي احط امتى a واحط امتى an؟ an بتيجي before a vowel letter حرف متحرك or a vowel sound. ليه بحط an before الفاولز؟ علشان الصوت ما يبقاش مكسور، يعني ما اقولش a apple a umbrella، لازم احط حرف الان عشان يفصل ما بين التو فاولز، عشان الصوت يبقى طالع مظبوط ما فيهوش الكسره دي. بقول an apple an orange an egg. يعني ايه vowel sound؟ يعني ممكن كلمه بتبدا بحرف مش من ال5 دول بس بحط قبليها an. For example, كلمة hour يعني ساعة. It begins with an H. This H is silent. So the beginning sound is a hour. يبقى هقول an hour. زيها كلمة honest يعني أمين. He's an honest person. هو شخص أمين. حرف اليو احنا قلنا ان هو من ال5 vowel letters، من ال5 المتحركين. بس مثلا في كلمة زي كلمة university مش هينفع اقول an university رغم ان اليو is considered as a vowel letter، بس هو هنا we say its name not its sound. its sound is a، بس احنا في الكلمة دي بننطق اسمه university. we say an university. يبقى هنا صوت الأ هو المحدد عندي، يعني سواء كان مفتوح او مكسور او مضموم هو اللي بيحدد لي ان انا لازم احط an قبل الكلمة اللي بتبدأ بصوت الأ. تاني حاجة a or an can be used before adjectives. For example, I watched an interesting movie. انا اتفرجت على فيلم شيق. interesting هنا interesting الادجكتيف هي اللي هتحدد لي الارتكل اللي هحطها قبليها، مع ان movie begins with an M، ولكن we use an interesting عشان الادجكتيف begins with I a vowel letter. النقطة اللي بعد كده we use a or an before jobs. قبل الوظائف لازم احط a
an. For example, my dad is an engineer. بابا مهندس. My mom is a doctor. أمي طبيبة. A is used with numbers when it means every. بستخدم a مع الأرقام لما أكون بقصد كلمة كل. For example, twice a day. مرتين كل يوم. Twice every day. 3 times a year. 3 times every year. 3 مرات كل سنة. ده كان الفيديو بتاع النهاردة. استنوا الفيديو الجاي بتاع ال definite article ده علشان نقدر نعرف الفرق ما بين استخدامات a و an و the. هنعمل مقارنة في آخر الفيديو ما بينهم ونشوف امتى بنستخدم indefinite article وامتى بنستخدم definite article. I hope you understand this. If you have a question, please let me know in the comments below. And see you soon in the next video.